Bonjour مشاهدينا، رجعنا لل MTV Live وهلا Just Dance. Bonjour سيف. Bonjour. اليوم رح نعطي salsa step. شو حلو نبلش كل جمعتنا ب salsa dance. رح يكونوا steps حلوين هيك شوي، هيناها اليوم بعتقد no، وفي arm tricks رح نعملهم. حنفرجيكم ال steps اليوم ونرجع نبلش نفسر انا وسيف، وانتم تجربوا ترقصوا معنا. So let's start, let's start. Basic. Aquella historia vivió cuando aquí llegaban esos negreros africanos en cadenas, besaban mi tierra, esclavitud perpetua. Esclavitud perpetua. Esclavitud perpetua. Que lo diga Salomé. هول هن ال steps. حنبلش من الاول. Let's start. اكيد برجع بذكر basic step، الشمال forward، البنت يمين backward. So رح بلش لقط الايد like this، ما حدا بيلقط الايد، touch only. So you go basic 1 2 3 5 6 7، basic الكل بيعرفه. رح بلش دغري بال step على 1 2 3، I change the hands، اليمين بتصير up والشمال بتصير down، بس انا مش دغري بعمل like this، okay؟ Hand by hand. So I go 1 2 3 وبطلب الثاني من تحت 5 6 7. So صارت يميني up، شمالي down، يمين البنت up، شمال البنت down، same. We go 1 2 بعد اليمين وشمال down 5 6 7. It's easy. One more. So يمين up، شمال down. We go 1 2 3 5 6 7. وصلنا لهون، اذا ملاحظين انا ايدي لبرا. Okay؟ So like this. انا مانا like this هون، like this لبرا تقدر من هون اطلع من تحتها. So one more، we go 1 2 3 5 6 7. من هون زحت شوي على جنب سنتيا وانا رح اطلع لبرا. I go 1 2 3 5 6 7. ما تفكروها صعبة، easy. ارجع عيد one more لتفسري step انت. So you go 1 2 3 5 6 7، برمت. بعدها يميني معها وشمالي معها، ما فلت ولا ايد. بس من هون في space لاطلع من هون وارجع اطلع من ثاني ميله. بس الايد في تكنيك للايد لازم تكون من هون. وبس بدي فوت انا بدي ابرم لثاني ميله. So I go 1 2 3 وبدي اطلع اسحب حالي 5 6 7. Our steps. Yes. Ladies، نحن كثير هينين، ما عنا شيء نعمله. عم نعمل 1 basic step، عم ابرم to my right. هون هو وسيف عم بيقطع. فيني ضل شوي in place، اعمل steps in place وهو عم بيقطع، او اذا حسيت كبر his steps بصير انا شوي امشي معه لنوصل سوا face to face نرجع نظبطها. So نعمل بمشي شوي صغيره او بضل in place، اخر وحده شوي بزيح and to continue our steps. So what you have is يا هيك تعملوا just in place او شوي بتروحوا step ات صغار cross. هون ما في شيء اساسي نعمله exactly انه لازم نعمل هيك، okay؟ Yes. So from So here. حنعيد 1 2 3، ما عم بعمل شيء، in place او شوي بمشي until يقطع and we continue. Okay, 5 6 7 وصلت like this هون. ال 1 2 3 حاطيها flick. I go 1 2 3. بس توصل ايدها هون انا بهديها like this، لان هون في بدي اعطيها figure لورا لتنزل. Dips. Okay. So from here, one more, we go 1 2 3 5 Sorry, 6 Dipster. 7 1 2 3 5 6 7. I go flick 1 2 3، بهدي الايد like this هون قوي تتعرف هي انه في عندها 5 6 7 على ال one. Down او على ال1. Yes. فينا ننزل على ال 5 6 فينا ننزل 7. على 5، ننزل على 1. فيه يعطيني 5 ضربة side من هون. Yes. ويرجع ينزلني حسب your partner شو بده يعمل. بدي بس افسر لهم ال flick لل ladies. لما الشاب يعطينا flick كثير مهم انه نطير الايد لانه بتبين احلى من انه من هون. نرجع نعطي من هون كثير بشعة. So على طول flick 1 2 and here 5 6 and I start and then فينا نعمل إذا بدنا hip 1 2 3 أو فيني انزل down واطلع بسرعة لنكفي. رح نعمل step لهون ونرجع نكفي the other steps مع music للناس. مش رح نلحق؟ نلحق. حنكفي من هون. So وصلنا، عملنا ال flick flick 1 2 3، عملنا side 6 7 down 1 2 3. Sorry نسيت اقول عن النزله. النزله ما بدها شيء، just بتحطي كل تقلك على اليمين وشوي، لانه ما عندنا كثير وقت. انجا تنزلي شوي بخصرك وترجع تطلعي لنكفي. اهم شيء الشباب انتم leading كله، بس اهم شيء ما توطوا معها وتطلعوا معها. So like this، just ثبتوا ايدكم تنزل هي لحالها تطلع. Okay 1 2 3 you go 5 6 7. Okay just اعطيها turn. انا بعد نزلت الايد، انا الشمال تبعي مع الشمال تبعها. Okay وانا عم ببرم to my left this time، step step وبرمي لسف. من هون basic 1 2 3، برجع بلعب الاثنين 5 6 7، two hands عادي. رح اعطي open break، حط اليمين ورا راسها. So I go 1 2 3، one more، it's easy go، ما فلتنا ولا ايد. 1 2 3، same رح اعمل ثاني ايد push 5 6 7. From here I go 1 2 3 5 6 7. Sorry، بعد مرة. One more. So I go push 1 2 3 5 6 7. بوطي الشمال، انا حاكي عنه انا my hands الشمال تبع الشاب. So I go شمال تبع الشاب 1 2 3، يمين تبع الشاب up و5 6 7. Okay. خبرت لك شغلات كمان اليوم. Ladies، مثل ما قال سيف انه لما يحكي ايدين شوي يمين شمال، انتم ما تفكروا فيهم هول، ما تعت... مش بس لما يقول يمين تعالوا يمينكم، لانه لما الايدين مع بعض اكيد عم نحكي، لانه يمينه sometimes different عن my right. So على طول انتبهوا شو عم تعملوا، يعني خلي هو يعمل ال lead وانتم just like puppets sometimes. Okay، so حنفرجيكم هال step again. حنعمل، عم بعمل basic step، there was a hug here، بيرجع 5 6 7. لا sorry، عندنا 1 2 3 هون، مش هيك؟ عندنا 1 2 3 5، مرتين عم بعمل انا backwards. And now رح نعمل 1 2 3 I turn push 5 6 7. هلا هون هو الشاب عم بيعطي هال step لما عم نعمل 1 2 3 5 6، هو عم بيعمل arm tricks. مش حلو نعمل، مش حلو نوقف، لازم على طول at least نعمل شوية حركة، some hips to add some hips to it، ببينوا احلى ال dances. Okay، so مشاهدينا هول كانوا step، ان شاء الله كانوا على ذوقكم. رح ناخذ break ونرجع لل MTV Live. Have a great day، don't go away، ورح نجرب نرقصها كلها سوا مع music. En los años.